السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدروس السابقة تعرفنا على لامورتيسمون لينيير وشفنا كذلك لامورتيسمون ديغريسيف وتعرفنا عليه وطبقنا فيه جوج ديال التمارين. في هذا الدرس غادي نشوفو لامورتيسمون ديروغاتوار ونشوفو كيفاش كنحسبوه وكيفاش كنديرو لا كونتابيليزاسيون ديالو ونخدمو فيه ان شاء الله اكزرسيس. لامورتيسمون ديروغاتوار كيتعتبر من لي زافونتاج فيسكال اللي كتسمح بهم ليطا بالنسبه لونتربريز، وهذا لافونتاج اللي كيميز لامورتيسمون ديروغاتوار انه لي دوتاسيون دي بروميير زاني سون بلوز إليفي، بمعنى لي دوتاسيون اللي كنحسبو في السنوات الاولى كتكون القيمه ديال لا دوتاسيون كبيره، وبما انه لي دوتاسيون كيكونوا كبار اذا لي شارج ديال لونتربريز كيتزادوا، وفاش كيوليو لي شارج كبار هذا طبعا كيخلي الريزولتا تكون صغيره، وفاش كتكون الريزولتا صغيره هنا لونتربريز كتستافد انها كتخلص واحد لامبو اللي هو قليل. اذا لو ما سمحاتش ليطا لونتربريز طبق لامورتيسمون ديروغاتوار كان غيبقاو لي شارج قلال واللي غادي يخلي الريزولتا كبيره، واللي طبعا غيستوجب على لونتربريز تخلص واحد لامبو اللي هو كبير. اذا لامورتيسمون ديروغاتوار هو واحد لافونتاج اللي كتستافد منه لونتربريز. نشوفو اكزرسيس. قالوا لنا على انه لونتربريز المقاول خدات واحد لا ماشين في لو 2 جانفي ان بالقيمه ديال 900 الف درهم، ولا ديوري دو في ديال هاد لا ماشين هي 5 سنوات، وقالوا لنا على انه لامورتيسمون اللي غادي نطبقو هو لينيير. لكن جاو وحددوا لنا واحد المعلومه على انه هاد لونتربريز كتستافد من واحد لافونتاج اللي هو انه ممكن دير لامورتيسمون ديال هاد لا ماشين فقط في جوج ديال السنوات. اذا خاصنا نفهمو هنايا جوج الامور، انه لامورتيسمون العاديه ديال هاد لا ماشين هادي اللي القيمه ديالها 900 الف درهم واللي خداتها لونتربريز في لو 2 جانفي انه لامورتيسمون ديالها العادي هو 5 سنوات، او لا ديوري دو في ديالها هو 5 سنوات. لكن بما انه لونتربريز استفادت من واحد لافونتاج فيسكال هنا عندها الحق انها دير لامورتيسمون ديال هاد لا ماشين فقط في جوج ديال السنوات. دونك بالنسبه للطرافاي افير قالوا لنا نديرو لونغيسترومون ديال لي زيكريتور ديال لامورتيسمون ديال ليكزرسيس ان و ان بلس 1 و ان بلس 2. لكن قبل ما نديرو لونغيسترومون كونطابل ضروري انه خاصنا نخدمو بهذا الطابلو اللي كنحتاجوه فاش كنبغيو نخدمو في لامورتيسمون ديروغاتوار، لانه كيسهل علينا لي كالكول ديالنا. دونك كيكون عندنا واحد الطابلو على هذا الشكل هذا اللي فيه 5 ديال لي كولون. برومييرمون كيكون عندنا لي زاني، من بعد كيكون عندنا لامورتيسمون ايكونوميك او اللي كنسميوه بلامورتيسمون لينيير، من بعد كيكون عندنا لامورتيسمون فيسكال او لامورتيسمون ديغريسيف، وكيكون عندنا لامورتيسمون ديروغاتوار اللي هو لامورتيسمون فيسكال ناقص لامورتيسمون ايكونوميك. وبالنسبه الى تعطاتنا النتيجه بلس كنديرو دوتاسيون، يعني الا كان عندنا لامورتيسمون فيسكال ناقص لامورتيسمون ايكونوميك كيعطينا قيمه ديال اللي هي كبر من صفر، كنقولوا انه عندنا دوتاسيون. وإلا كانت عندنا هذه القيمة قل من صفر يعني بالإشارة ديال الناقص كنديرو الغوبريز. بالنسبة لي فطبعا غادي نديرو من ان حتى ان بلس 4، لأنه قلنا لا ديوري دو في ديال هاد لا ماشين هي 5 سنوات، وغادي نديرو التوتال. وبالنسبه لامورتيسمون ايكونوميك خاصنا نحسبوه، يعني نحسبو لانويتي ديال كل عام. اذا اولا غادي نحسبو لو طو دامورتيسمون. طو دامورتيسمون غادي يكون هو 100 مقسوم على 5 سنوات اللي كتمثل لينا لا ديوري دو في ديال لا ماشين واللي كتعطينا 20%. ومن بعد غادي نحسبوا لانويتي اللي غادي تكون هي 900 الف اللي كتمثل لينا القيمه ديال لا ماشين مضروبه في 20% اللي كتعطينا 180 الف. اذا هذه هي لانويتي واللي غادي تكون عندنا بالنسبه لخمسه السنوات ديالنا. وكما قلت على انه لامورتيسمون ايكونوميك كنعنيو به لامورتيسمون لينيير. وفي التوتال غيكون عندنا 900 الف درهم. بالنسبه لامورتيسمون فيسكال غادي نحسبوا لو طو دامورتيسمون ديالو اللي غادي يكون هو 100 مقسوم على جوج السنوات. علاش
قسمنا على جوج ديال السنوات لانه قالوا لنا لونتربريز استفدات من واحد لافونتاج انها ممكن دير لامورتيسمون ديال هاد لا ماشين فقط في جوج السنوات. اذا 100 مقسومه على جوج كتعطينا 50%. اذا غادي تكون لانويتي هي 900,000 مضروبة في 50% اللي كتعطينا 450,000. إذا بالنسبة ل n و n بلس 1 غادي تكون عندنا 450,000. بالنسبة ل n بلس 2 n بلس 3 n بلس 4 ما غادي يكون عندنا فيهم والو. وبالنسبة للتوتال غادي يكون عندنا 900,000. إذا كنلاحظوا على أنه سواء في لامورتيسمون ايكونوميك أو في لامورتيسمون فيسكال التوتال بحال يعني 900,000 هنا لونتربريز كتستافد فقط أنها كدير واحد لي دوتاسيون ديال السنوات الأولى كيكونوا كبار. دابا غادي نشوفوا لامورتيسمون ديروغاتوار. قلنا على أنه لامورتيسمون ديروغاتوار كيساوي لامورتيسمون فيسكال ناقص لامورتيسمون ايكونوميك، بمعنى أنه في n غادي تكون عندنا 450,000 ناقص 180,000 غادي تعطينا زائد 270,000. إذا غادي تكون عندنا بالنسبة ل n و n بلس 1 القيمة ديال 270,000. وبالنسبة ل n بلس 2 n بلس 3 n بلس 4 غادي نديرو كذلك لامورتيسمون فيسكال ناقص لامورتيسمون ايكونوميك، واللي غادي يكون عندنا هو 0 ناقص 180,000 اللي غادي تعطينا ناقص 180,000. إذا في هاد السنوات هادو غادي يكون عندنا الغوبريز بالقيمة ديال 180,000. ومن بعد غادي نجمعو التوتال ديال لي دوتاسيون اللي غنلقاو هو 540,000، وكذلك بالنسبة للغوبريز هو 540,000. السؤال اللي غيتطرح دابا هو شنو كنستافدو او شنو خاص نفهمو من هذا الطابلو. بالنسبه ل n نورمالمون خاص نديرو دوتاسيون بالقيمه ديال 180,000، لكن ملي لونتربريز استفدات من واحد لافونتاج فيسكال ولا عندها لامورتيسمون بالقيمه ديال 450,000، وهذا الشيء كيعني انه لونتربريز استفدات من واحد لافونتاج ديال 270,000، وهذا الشيء بالنسبه ل n و ل n بلس 1، لانه قلنا باللي الدور ديال لامورتيسمون ديروغاتوار انه كتكون عندنا لي دوتاسيون دي بروميير زاني سون بلوز إلفي. وبالنسبه ل n بلس 2 n بلس 3 n بلس 4 عندنا الغوبريز ديال كل عام اللي هو 180,000 درهم، وهنا كنوليو بحال الا كنردو داك لافونتاج اللي عطاتو لينا ليطا، وبهكا كتكون لونتربريز استفدات في السنوات الاولى. دابا غادي ندوزو للكيستيون اللي عطاونا اللي قالوا لنا انه نديرو لونغيسترومون في الجورنال ديال لي زامورتيسمون اللي متعلقين بالعام n و n بلس 1 و n بلس 2. دونك الطابلو الجزء اللي غادي نحتاجو منه هو هذا. دونك اول حاجه دائما بالنسبه لي زامورتيسمون فهما كيتعتبروا من لي طرافو دانفونتير، يعني دائما كنديروهم في لو 31/12 بالنسبه لكل عام. اذا برومييرمون غادي نديرو بالنسبه للديبي غادي نديرو الكونت dotation d'exploitation aux amortissements des installations techniques matériels et outillage بالنيميرو de compte 61,933 وبالمونطون ديال 180,000. وبالنسبة للكريدي غادي نديرو amortissement des installations techniques matériels et outillage بالنيميرو de compte 28,33 وبالمونطون ديال 180,000. وبالنسبة للبيلي غادي نديرو dotation de l'exercice N، وغادي نزيدو écriture واحدة أخرى اللي غادي تكون يعني في نفس لا دات اللي هي لو 31/12 N، اللي غادي نديرو بالنسبة للديبي dotation non courante pour amortissement dérogatoire بالنيميرو de compte 65,941 وبالمونطون ديال 270,000. وفي الكريدي غادي نديرو provision pour amortissement dérogatoire بالنيميرو de compte 13,51 وبالمونطون ديال 270,000. وفي الليبيلي غادي نديرو dotation de l'exercice N. إذن هذا بالنسبة ل N. بالنسبة ل N plus 1 غادي نديرو la même chose. في الديبي غادي نديرو dotation d'exploitation aux amortissements des installations techniques matériels outillage
بالمونطون ديال 180,000. وفي الكريدي غادي نديرو امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج بالمونطون ديال 180,000. وفي الليبيلي غادي نديرو دوتاسيون دو ليكزارسيس 1+1. اذا بالنسبه للكريتور الاولى وهاد ليكريتور الثانيه اللي تغير فقط انه الليبيلي، لانه ضروري نحددو فيه شنو هو يعني الدوتاسيون ديال اش من عام. من بعد كنزيدو ليكريتور الثانيه اللي كنديرو دوتاسيون نون كورونت بور امورتيسمون ديروغاتوار اللي النيميرو دو كونت ديالو هو 65,941 بالمونطون ديال 270,000. وفي الكريدي كنديرو بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار بالنيميرو دو كونت 1351 وبالمونطون ديال 270,000. وفي الليبيلي كنديرو دوتاسيون دو ليكزارسيس 1+1. دابا غادي نشوفو فاش كتكون عندنا ريبريز. دونك اولا غادي نديرو في الديبي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux amortissements des installations techniques matérielles et outillage بالنيميرو دو كونت 61,933 وبالمونطون ديال 180,000. وفي الكريدي غادي نديرو امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج بالنيميرو دو كونت 28,33 وبالمونطون ديال 180,000. وفي الليبيلي غادي نديرو دوتاسيون دو ليكزارسيس 1+2. وغادي نديرو في نفس لا دات لونغيسترومون ديال هاد الريبريز هادي. وغادي نديرو بالنسبه للديبي بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار بالنيميرو دو كونت 1351 وبالمونطون ديال 180,000. وفي الكريدي غادي نديرو reprise sur amortissement dérogatoire بالنيميرو دو كونت 75,941 وفي المونطون غادي نديرو 180,000. وفي الليبيلي غادي نديرو دوتاسيون دو ليكزارسيس N+2. اذا بهكا غادي نكونو تعرفنا على الطريقه باش كنحسبوا الامورتيسمون ديروغاتوار وكيفاش كنخدموا بالطابلو اللي كيكون عندنا فيه لي زاني والامورتيسمون ايكونوميك والامورتيسمون فيسكال. بالنسبه للامورتيسمون ايكونوميك فكنعنيو به لامورتيسمون لينيير، وبالنسبه للامورتيسمون فيسكال كنعنيو به لامورتيسمون ديغريسيف، واللي من خلالهم كنحسبوا لامورتيسمون ديروغاتوار. وقلنا انه لامورتيسمون ديروغاتوار كيساوي لامورتيسمون فيسكال ناقص لامورتيسمون ايكونومي. وفاش كتعطينا واحد النتيجه اللي هي كبر من صفر كنقولوا انه عندنا لا دوتاسيون، وفاش كيكون عندنا واحد النتيجه اللي قل او لا صغر من الصفر يعني سالبه كيكون عندنا ريبريز. وتعرفنا على اشنو هو المفهوم ديالهم بجوج ودرنا لا كونطابيليزاسيون ديالهم. في الدرس الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون في الحاله فاش كيكون عندنا لامورتيسمون لينيير والحاله فاش كيكون عندنا لامورتيسمون ديغريسيف، لانه باقي ما شفناش طريقه باش كنديروا لا كونطابيليزاسيون ديال هاد جوج الحالات هادو.